السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير كيف ديما. معكم هشام من قناه هشام تكون الفيزياء والكيمياء. اذا اليوم on va continuer la troisième partie et la dernière partie ديال le cours modèle de l'atome. Donc on va s'intéresser à la répartition électronique, التوزيع الإلكتروني. Alors si vous voulez savoir plus sur cette vidéo là, sur ces sujets là, restez avec nous. Alors, كنا شفنا بلا le noyau est entouré d'électrons. Donc, il y a des électrons. Donc, si on suppose que le noyau est ici. Donc, il est entouré d'électrons. Pour qu'on puisse parler maintenant de l'atome. Donc, l'ensemble هذا هو l'atome. مزيان. Alors, ici on va définir les couches. Donc, celle-là s'appelle couche. هادو اللي حتى هي s'appelle couche. Et l'autre aussi, هادي حتى هي elle s'appelle couche. Donc هادو il s'appelle couche. Donc il y a une petite différence au niveau du nom. Donc ici, les couches, on va les appeler couches internes. Donc هادو كيتسموا les couches internes. هما les couches اللي كيكونوا لداخل، يعني الداخليه، وكتبقى وحده برا. هذيك اللي كتبقى غير وحده برا كنسموها couche externe. couche externe. ou bien كنسموها couche périphérique. périphérique. الوغ شحال من واحد دابا تفكر البورطابل ديالو واش مشارجي ولا لا، لان ملي كتبرونشي مع البيسي كتعطيك نوفو بيريفيريك. نساو على البورطابلات، ركزوا معايا هنا مزيان. الوغ كوش بيريفيريك او بيان كوش اكسترن. دونك هاد لي كوش هادو يعني سي با الياتوارمون لو نومبر ديليكترون، يعني ما يمكنش تلقى مثلا هنايا مثلا 4 الكترون وهنايا 7 يعني كيف ما بغاو. نو، il y a une règle à respecter pour avoir le nombre exact de chaque couche. Alors, ici, on va définir le maximum d'électrons. Donc, le maximum, avant cela, هاد les couches هادو عندهم واحد le nom. هاد les couches عندهم واحد le nom. Alors, هاد les couches هادي اللي كتكون le plus proche du noyau هادي كنسموها لا couche K. واللي كتكون من وراها مباشرة كنسموها L. واللي من وراء L مباشرة كنسموها M. Donc هذه اللي en rouge c'est la couche M, les en vert c'est la couche L et K هي اللي le plus proche du noyau. Donc هنايا كنسموهم des niveaux énergétiques. Alors des niveaux énergétiques. Donc la couche 1, la couche 1, alors غنسميوها K. كاين la couche 2 اللي غنسميوها L وكاين la couche 3 اللي غنسميوها M. Alors la différence entre les trois couches هي au niveau ديال la forme، يعني في la figure كتلقاو انها K كتكون هي التحتاني اقرب وحده للنويو après L après M. Et au niveau du maximum d'électrons qu'on va trouver à chaque couche. Donc par exemple هنايا غنلقاو
لو ماكسيموم هو دو زيليكترون كوم ماكسيموم. ما يمكنش تلقى لا كوش كا فيها ثلاثه لي زيليكترون او بيان يعني تلقى فيها ان، ولكن لو ماكسيموم حنا كندويو دابا لو ماكسيموم. دونك هنايا الماكسيموم ديالها هو 2، يعني تقدر تلقى فيها واحد ولكن ما تقدرش تلقى فيها ثلاثه. ال لو ماكسيموم ديالها هو 8، يعني تقدر تلقى فيها 7 3، يعني ما تقدرش جوج مثلا 3 تقدر تلقى فيها واحد، ولكن ما يمكنش تلقى فيها 9. ام حتى هي 8 في لو كا ديالكم بيان سور. غنشرح علاش. هنايا عاوتاني تقدر تلقى 7 6 ولكن ما تلقاش 9 8 9 ولا 10، وتقدر تلقى حتى 8 ولكن 9 و 10 امبوسيبل تلقاهم في ام، امبوسيبل تلقاهم في ال، امبوسيبل تلقاهم في كا، وكا امبوسيبل تلقى 3. كنظن واضح هادشي. الوغ هنايا كاينه واحد لا ريغل، دونك يعني ثقافه عامه الا بغيتوها، يعني ثقافه عامه غير دابا من بعد عاد غتقراوها. الوغ هاد لاكوش هادي قلنا كنسموها 1 وهادي 2 وهادي 3. الوغ الا سمينا يعني لو نيفو هو ان، دونك لو ماكسيموم ديال لي زيليكترون هو 2 ان او كاري، بحيث ان ان هو لو نيفو. دونك الا قلنا كا، الوغ كا عندها لو نيفو 1، دونك غتولي عندنا 2 فوا 1 او كاري شحال كتساوي هي 2. الا قلنا ال لو نيفو ديالها هو 2، دونك 2 على لا بويسونس 2 شحال غتساوي هي 2 فوا 4 هي 8. وإلا قلنا ام هي 3، دونك هذيك 2 فوا 3 على لا بويسونس 2 شحال غتساوي لينا 18. مي في لو نيفو ديالكم نتوما on va s'intéresser que pour les éléments dont leur nombre atomique Z y compris entre 1 et 18. Ce qui fait أن هنا ما غتلقاوش 18 ولكن غتلقاو toujours 8 comme maximum des électrons. Alors هذه كانت كيف ما قلت لكم ثقافه عامه بور لو مومون. نتوما دابا اللي تقدروا تحفظوه هو ان كا فيها 2، ال فيها 8 كوم ماكس، و ام فيها 8 كوم ماكس. صافي هادشي اللي تعرفوا نتوما، 2 8 8. مزيان. دابا on va donner des exemples bien sûr. par exemple عندنا الهيليوم اللي هو HE. alors الهيليوم الزاد ديالو هو 2. مزيان. دونك الا بغينا لي كوش، دونك قلنا بلا، انا غنكتبهم لكم هنا. ك الماكسيموم ديالها هو 2 ال اي ام. مزيان. دابا الهيليوم عنده غير 2، وواحد الملاحظه قلنا بلا هاد لو نومبر هذا اللي لتحت هو الزد، واللي هو لو ميم نومبر ديال لي زيليكترون، يعني هاد جوج كتساوي، يعني الزد كيساوي لو نومبر ديال لي زيليكترون. داكشي علاش كنشوفو غير في هاد التحتاني هذا. دونك هذا هو الزد 2. الوغ شحال من الكترون عنده هذا؟ عنده 2. دونك مني عنده 2، الوغ لو ماكسيموم اللي عند كا كنديروا ليه هكا، كنديروا لها بحال هكذا اونطر بين قوسين، وكنديروا هذاك لي زيليكترون لو نومبر دي زيليكترون كنديروا الفوق هنايا. دونك هاد لو نومبر d'électrons اللي هنا tout simplement on le met ici. دونك الهيليوم عنده 2، دونك ما يمكنش ندوزو لا كوش اولا لو نيفو اللي من بعد، باسكو ما بقاوش عندنا لي زيليكترون. باغ اكزومبل لو بور، الوغ لو بور بي عنده 5 كوم نومبر اتوميك، دونك 5 هاد 5 هادي. الوغ اون فا لا ريبارتي في لي كا ال ام. دونك الا شفتو عندي 5، دونك انايا عندي الماكسيموم في كا هو 2، دونك راه يمكن ليا ندير ال. شنو غندير كا بحال هكا، غندير 2 فيها. شحال غتبقى ليا من هاد 5 هذا؟ دونك خديت جوج منها حطيتهم في كا، بقات ليا 3. الوغ 3 غندير ال، وغندير 3 هنا.
ال عندي الماكسيموم ديالها هو 8 يعني ماشي مشكل ندير 3 ولكن 2 هنا في كا ما يمكنش لي ندير كا 5 امبوسيبل خاص الماكسيموم هو 2 نشوف انا جوج هنا صافي ما نشوفش 3 ولكن هنايا الماكسيموم هو 8 دونك نقدر ندير 3 فقط. علاش 3 فقط؟ لان 3 هي صافي عندي غير 5 ها هي جوج زائد 3. un autre exemple ديال l'oxygène alors l'oxygène c'est 8 donc 8 بما انه 8 فراه بلس ديال 2 يعني فوق 2 دونك ضروري غتكون عندي ك و ال عاد ديك الساعه نشوف واش كاين عندي ام ولا لا دونك 2 ها هي غنحيدها شحال بقات لي هنايا دابا 6 الوغ هذيك 6 واش نقدر نحطها كلها هنا ولا لا وي و نو وي علاش لان 6 هنا عندي الحق في 8 دونك نقدر ندير 6 دونك 6 زائد 2 هي 8 واني كملت هذه. ندوزو باغ اكزومبل اللي فيهم لاكوش ام دونك مثلا الصوديوم Na الوغ الصوديوم فيه 11 دونك بما انه فيه 11 دونك ضروري غندير ك و ال عاد نشوف ام علاش غندير ك و ام حيت عندي 11 يعني فوق 2 ملي كبر من 2 ضروري بعدا عندي او موان ك اي ال الوغ غنحيد جوج ها هي شحال بقات عندي من هنا بقات 9 واش نقدر نكتب 9 هنا كلها نو علاش نقدر نكتب 7 وي ولكن ما نقدرش نكتب 9 صافي ما نقدرش نكتب 9 حاجه اخرى هو ما نقدرش نكتب هنا 7 ونزيد ام ونقول بلا شحال بقى عندي مثلا بقاو عندي جوج دونك ندير جوج هنايا هذا سي فو علاش لانني خاصني حتى نعمر لاكوش تعمر لاكوش ماكسيمال ديالها بالماكسيموم ديال دي زيليكترون عاد ندوز لاكوش سويفونت دونك هنايا ما يمكنش ليا ندير 7 وهنا ندير جوج الوغ هنا ضروري خاصني ندير لو ماكسيموم تتولي ساتوري مشبعه يعني لاكوش خاصها تكون كوش ساتوري مشبعه. شنو هي مشبعه يعني صافي ما نقدرش نزيد فيها دي زيليكترون هذه هي مشبعه يعني لو ماكسيموم ديالها بحال الا كلتي وشبعتي ما قدرتش تزيد هو هذاك دونك هنا خاصها تكون لو ماكسيموم ديالها عاد ندوز لوطر لا كوش سويفونت الوغ هنا عندي الحق في 8 وهنا عندي شحال بقاو 9 دونك نقدر ندير 8 ولكن ما نقدرش ندير 9 لان 9 كبار من 8 دونك خاصني ندير 8 هنايا. دابا غنشوف شحال بقى عندي واحد اذا فورسيمون خاص تكون عندي ام دونك غندير هذاك الواحد اللي بقى هنايا مزيان. الوغ ميتنون مثلا l'aluminium مثلا دونك ال الوغ l'aluminium عنده 13 بما ان عنده 13 فعنده 13 الكترون وبالتالي غندير ك و ال بعدا لان صافي عندي اكثر من جوج دونك ندير ك ال بلا ما ندير ك ونحسبوا داكشي الوغ هنا خاصني ندير جوج شحال غتبقى ليا 11 واش نقدر نكتب 11 هنا نو باسكو 11 عندي الحق انا في 8 دونك ضروري خاصني نكتب غير 8 دونك دابا خاصني فورسيمون جو في اجوتي لا ترويزيام كوش اللي هي ام الوغ ام شحال خاصني نحط 8 زائد 2 هي 10 شحال بقات لي هنا 3 دونك ضروري خاصني ندير هنا 3 دابا غيبقى واحد لو بتي بروبليم غيبقى ان بتي بروبليم اللي هو ديال لي زيون الوغ برونون باغ اكزومبل هاد ليكزومبل ديال لالومين الوغ لالومين عندنا ليون ديالو هو Al3+ دونك Al3+ كيف ما شفنا من قبل فعنده نفس لو نومبر دو بروتون كو Al واخا هو ايون ولكن راه اليمون دونك الاليمون عندهم نفس هاد الزاد هذا دونك هذا حتى هو عنده 13 دابا المشكله في لي زيليكترون ما عندهمش بحال شحال عند هذا من لي زيليكترون هذا عنده 13 لان قلنا لو نومبر دو بروتون كيساوي لو نومبر ديال لي زيليكترون ولكن هذا سي ان ايون الوغ هذا راه il a gagné ou bien il a gagné ولا il a perdu des ions دونك هنا في هذه الحاله واش gagné ولا perdre الوغ بما انه عنده بلس راهم il a perdu يعني راه ضيع او لا فقد واحد 3 الالكترونات
بما انه فقد او لا ضيع 3 الالكترونات راه ما بقاوش عنده 13، راه ولات عنده 13 ناقص 3 اللي هي 10. دونك هنا لو نومبر ديليكترون اللي كاينين عنده هذا راه ماشي 13، راه هما 10. وي هنا عندنا ال وهنا عندنا ال 3 بلس. الوغ شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ هو ان هذا ايون ولكن سي لو ميم اليمون اللي هو لالومين. دونك هنايا قلنا بلي عندنا لالومين. الوغ هذا هو اللي كيتسمى زد لو نومبر اتوميك، واللي هو قلنا كيتسمى ايضا البروتون، يعني زد هو ايغال لو نومبر دو بروتون، وهاد لو نومبر دو بروتون ايغالمون كيساوي هاد لو نومبر ديال لي زيليكترون. Par contre, le cas des ions, on doit prendre en considération les ions qui se trouvent au-dessus. Donc, on doit les prendre en considération. Donc, ma P, alors P, il est toujours égal à 13. ولكن ما كيبقاش عندي le même nombre. يعني ما كيبقاش عندي le nombre des électrons égal le nombre de protons. ما كيبقاش عندي هذه الحالة هذه. حيت علاش؟ حيت تزادوا او نقصوا لي زيليكترون. دونك في هذه الحاله بما ان عندي 3 بلس الوغ الى بيردو دي زيون دي زيليكترون، دونك غتبقى عندي غير 10. الوغ دابا خاصني الحساب اللي نحسب على 10 كبر من جوج. دونك نقدر ندير ك ونقدر ندير ال، صافي عندي كبر من جوج. الوغ غندير الماكسيموم هنا اللي هو جوج. شحال بقات عندي؟ 8. من 10 بقات عندي 8. واش 8 نقدر نديرها هنا ولا لا؟ وي او نو؟ وي. علاش؟ لان 8 هي هذه. دونك انا عندي 8. الوغ واحد الملاحظه اخرى بور لي زيون توجور في هاد لاكوش هذه الاخرى خاصها تلقى 8، ما يمكنش تلقى 7 اولا 9 اولا 6 ولا. واخا تكون عندك فاش تكون عندك مثلا شي وحده فيها لي زيون وغتكون عندك هنا بحال لارغون مثلا، الا كانت عندك هنايا البلس راه ضروري خاصها تكون هنا فيها 8. يعني الا كان عندك ايون ضروري لا كوش لا ديرنيير كوش خاصها تكون ساتوري، خاصها تكون فيها 8. الا لقيتي فيها 7 راه غلط، الا لقيتي فيها 6 راه غلط، خاصها تكون 8. غير في لو كا ديال لي زيون، ماشي هادشي الاخر ماشي مشكل، تقدر تلقى فيه اقل من 8، ولكن لي زيون ضروري تلقى فيها 8. اخر وحده تلقى فيها 8 ضروري. دونك جو كخوا ان نعطيو شي مثال اخر. جو كخوا كو سي با لا بين، واخا نعطيو الاكسجين ونكملو. الوغ الاكسجين كنا قلنا بلا هو عنده 8. دونك الا بغينا نمثلوه الاكسجين غيكون هو ك هي جوج، وبقات لينا واحد 6 هي. دونك بالنسبه لليون ديالو هو او 2-. الوغ هاد او 2- عندها لو ميم نومبر دو بروتون، ولكن ملي غنجيو نشوفو هنايا elle a gagné plutôt des électrons. Donc ولات عندها 8 plus 2 اللي هي 10. دونك غتولي عندي هنا جوج وهنا غتولي عندي 8. هنا غتولي عندي 8 كون فو فويي عندي 8 لو ماكسيموم اللي هو 8. دونك 8 زائد جوج هي 10. Alors j'espère que vous avez bien compris ce cours là, parce que le cours il est un peu facile, ولكن la dernière partie qui est très difficile. Donc إلى فيديو آخر إن شاء الله، وشكرا.